يما ايش عندنا كل جوعان؟ كل شيء ما عندنا. ها ليش؟ يعني ليش؟ اذا ظل انت مقابلنا وقاعد لا شغله ولا عمله، روح اشتغل وجيب. يما هو وين الشغل؟ شو العالم كلها تدور على شغل. شنو ماكو شغل؟ انت شاب المفروض تشق القاع وتطلع فلوس. اشق القاع واطلع فلوس؟ هاي مو قاع، بنك. يعني انت ما جاي تفكر بمستقبلك؟ لا افكر. جا شكو مقابلني، اطلع اشتغل كون مستقبلك، فكر تتزوج. اي صدق حكيك يما، اريد اتزوج. اي جا لا تريد تتزوج، روح لم فلوس حتى زوجك. زين يما ما يصير اتزوج هسه وبعدين الم فلوس؟ ومين تتزوج من قمراتك؟ غير تلم فلوس حتى زوجك بيهين. جا اذا هيك راح اروح لابو خضير حتى بلكي يشوف لنا شغله. اي عافية يما، روح لا تيأس. ها ابو خضير خويا وين صار الدين؟ خويا باكر اجيب لك اياه وبيك خير وتدلل. هاي خامس مرة اجيك وتقول لي باكر وما تجي، ترى هي 5000 ما تسوى. جا اذا تدري بها ما تسوى، شكو يومية جاينا عليها؟ ها؟ جا غير حقي ويقولون من سكت عن حقه شيطان اخرس. خويا ها هي باكر احاول اجيب لك اياها. تحاول يعني مو اكيد تجيبها. اي جا شو اسوي لك اذا ما عندي؟ شوف باكر اذا ما جبتها اشتكي عليك واذبك بالسجن. يا فقر على مود 5000 تشتكي، جا بعد دينار ما اعطيك ويلا تزحلق منه. ها انت ولك هيك تسولف وياي؟ تعال. هاي شكو قولوا يا الله؟ اطلبه 5000 ما يقبل يعطيني اياها. هاي شبيك يا معود، ترى احنا هم نعرف نتهادد، بس مع الاسف عليكم ما تسوى تعاركون على مود 5000. عم روح وانا باكر اجيب لك اياها وبخير وتدلل. ها هي بس باكر اذا ما جبتها النوبة اجي الك اداعيك. مع الاسف عليك باكر احسبها يمك حكاية الزلم. اقول لك مهدي صدق باكر تعطيه 5000؟ لا يا اخوي كذب علي، من اعطيه اياه؟ شو انا ولا دينار. واقول لك صدق عندي موضوع وياك. شنو اقول؟ احنا لازم نشوف لنا شغله ونشتغل، يعني هسه انت هذا يطلبه 5000 ما عندك تعطيه اياه. اي هم صدق، زين شنو نشتغل؟ كل شيء نشتغل، اهم شيء نلم فلوس ونكون رواحتنا ونتزوج، يعني هسه انت ما بنفسك تتزوج؟ اي ولك مهدي بنفسي. اي كان لازم نشتغل ونتعب حتى نحقق طموحاتنا. اي ها هي اخويا بس شنو نشتغل؟ امشي وياي هسه والك الصافي. عمي رقم غريب. الو. ها عم شلونك؟ هلا، انت منو؟ انا سعاد بنت اخوي سعيد. او لو ادري فين اراد هسه شو سكتها بعد؟ اي ايش رايده؟ اقصد شلونك؟ انا زينة، انت شلونك؟ مهدي شلونه؟ اخباركم، اموركم، احوالكم، مشتاقة لكم، وصدق ما دريتي؟ شك هم انقلب عليها جدر المرق وانصلخت. صدق؟ وتدرين صوت بيمن؟ بيم؟ كلها من ورا اخوي من صلح الطباخ. هسه غير تعطيني مجال بنت المنعول حتى سواليف. اقول لك مهدي انت متاكد هو هذا المصدر؟ اي ليش؟ شو ولا واحد بس احنا قاعدين. ما ادري يجوز بعدهم ما جايين. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا اخوي تفضل ايش عندك؟ لبيخ تفليش حفر مجاري، عندك جريدي حاشر بالمنهوله واطلع لك اياه. ايش عندك بنيان؟ قول. خويا اعطينا مجال، لا عندي لا لبخ ولا بنيان. شاش عندك؟ بس خلص رصيدي، اذا بيها مجال تعطيني موبايلك خابر بيه دقيقة. هاي شنو؟ عم بتصق لو الشاقة؟ لا صدق. عم امشي منها امشي منها. شلون كراوي تعبانة من الصبح. السلام عليكم. وعليكم السلام، ها عمي وانت ايش عندك؟ شنو كروه ما عندك ترجع لك؟ كروه ما عندي شني؟ انتم مو عمال؟ اي عم عمال ايش عندك قول؟ عندي حايط اريدكم تلبخوا لي اياه. اي تدلل يلا. اوقف عمي ايش قد تاخذون؟ ها؟ ايش قد ناخذ؟ هذا ايش مدريني غير انت تعرف بهاي السوالف؟ اي صدق عمي احنا ناخذ 100,000 على اللبخ. هاي هي بس انا عندي شغل، روحوا انتم اشتغلوا وانا الظهر اجيب لكم غدا واجي. ها هي تمام، امشي انا دلينا بالمكان والنوب روحوا براحتك. ما يحتاج اروح وياكم، البيت ذاك وياه بالفرع اول بيت على اليسرى، انتم روحوا اشتغلوا وانا الظهر اجيب لكم غدا واجي. يلا ها هي تمام، بس عمي الغدا مو تروح تجيب لنا فلافل كباب دجاج. ها هي؟ هاي هي يا عمي روح. يلا. اقول لك مهدي وين صار هذا بالبيت؟ شو تاخر؟ ما ادري. اي هذا اجى. ها شاي ليش لسه ما لابخين الحايط؟ ما لابخين الحايط شنو؟ هذا شنو اللي قدامك؟ لبخناه وكملنا وشوف القصة الا تخبل. ولكم هاي شني؟ لابخين حايط الجيران؟ غير ذاك الحايط مالتي؟ حايط الجيران. هسه تخسرون فلوس الرمل والسمنت. ولك ابو خضير اشرد. ومو بس هاي، حتى من جينا البيت ما لقيناه، وفرنا البيت كله وما لقيناه، ظل نروح منا ومنا وما هو. اي صديق. الو، ها عمو وياي سمعيني؟ الله اكبر، هاي ما تعبني الحكي. يا يمكن موبايله خلص شحن. خلنا نحفظ رقمها حتى من تتصل عليه بعد ما ارد. شو مهدي انت غير تنتبه؟ ايش ما ادريني، شفت الرمل والسمنت ذابهن يم الحائط، انا قلت اكيد هذا بيته. زين وهسه شو نسوي؟ شو نسوي يعني؟ نروح ندور على شغل ونشتغل. يلا قوم لنا. يلا. السلام عليكم خويا، وين بيت جاسم الكهربائي؟ ايش رايد من عنده؟ اريد يسوي لي الكهرباء مال بيتي. اي وصلت، انا جاسم الكهربائي وهذا الصانع مالتي. بس قالوا جاسم الكهربائي سمين. ها؟ اي صحيح، مو سويت رجيم وضعفت، مو سحب غضير؟ اي صحيح، سوى جرجيم. ولا جرجيم شني اسمه رجيم. قصدي رجيم. يلا خويا شامشونا. يلا. شنو هذا؟ من اللي يجي هسه؟ اجيت. ها عم شلونك؟ شنو موبايلك طفى شحن؟ طبعا انا عرفته طفى شحن وجيت اكمل لك السالفة، شنو ما تفضلي؟ هاي شلون بلوه ساعة السوداء صرت بيها بنت اخوي. ها اخويا خلصت. عاشت ايدك، يعني شغل مضبوط. اكيد شغل مضبوط، تعال وياي خل اراويك. شوف هسه هاي الدقمه مال القلوب. لا هاي مال القلوب، شوف. يمكن هاي مال القلوب هاي. هاي شنو هاي؟ شوف كل شيء ما يشتغل. ابو خضير روح شوف لنا، يمكن هاي مال القلوب البرة، شوف اشتغل. ها ابو خضير بشر. ها استاذي، طلعت هاي مال الماطور مو مال القلوب. ادري كان مال القلوب وين؟ اي هسه اشتغل القلوب. الله يوقعك ابو خضير، عافني وشرد. بس ما اسولف للشبع نظيم. هاي شنو عمه نمتي؟ قاعد يا عمه. الله اكبر، ولك انت ما تملين من السواليف. قومي. امشي الى وصلت بعد اكسر رجليك. جاولك شلون تعوفني وتشرد؟ كان شو تريد نظل واقف حتى انبسط وياك؟ الله لا يوفقه، مو بوكس ضربني، عيوني قامت تجدح. هسه انت اذا ما تعرف الكهرباء ليش ورطت روحك؟ ما ادريني، عبالي الشغلة سهلة. زين اقول لك، وهسه ايش راح نسوي؟ شو نشتغل؟ اخوي انا بطلت بعد ما اشتغل. ها صديق، احنا غير اتفقنا نشتغل ونبني مستقبلنا. جا شلون بالله نبني مستقبلنا ونفلش رواحتنا؟ ما اشوف وين ما نذبها ما تجي عديل. انا عندي خوش شغله وبيها دق فلوس وما حيتامر علينا. اي وشنو بالله هاي الشغلة؟ انت تعرف سوق سيارة؟ اي اعرف. ادعم السيارة عايفها بالبيت، شنو رايك ناخذها ونشتغل بيها؟ وش نشتغل بيها؟ نشتغل بيها على الخط، ديوانيه نجف، وانا قاعد بالصدر الم الكراوي. ها هي تمام، بس هاي اخر فرصة، اذا ما جت عدل ويانا حتى مستقبلي بعد ما اريد اكونه. خويا هسه عفنا من هالحكي، مشينا لعمه خلينا ناخذ السيارة ونبلش نشتغل. يلا. ها مهدي شلون الدخل زين؟ كل زين وحلقوم. الله يساعدك عمي، فارغ؟ اي عم فارغ. عمي عندنا جنازه ناخذها ندفنها بالنجف. اي عم ما يخالف. زين ايش قد تاخذ كروه؟ هي كروتها 100,000. يلا عمي ها هي توكل. يلا. شنو يا عمي؟ ايش عندك ساعات ويانا؟ حجي هذا يشتغل وياي. يشتغل وياك؟ ايش عندك كوستر؟ هي تاكسي. عمه هو هذا الموجود، اذا ما يعجبك شوف سيارة غيري. لا عمي ها هي توكل. والله خبلتنا هاي قد تصرخ. اوقف اوقف. شنو ايش بيهم ذولا؟ اوقف عمي اوقف. شنو وين ماخذين ابوي؟ شنو وين ماخذه؟ غير بدي اروح ادفنه؟ اي وين تريد تدفنه؟ يعني وين؟ غير بالنجف، حاله حال العالم؟ هو وصاني قبل لا يموت قال يدفنوني بالديوانيه. لا ما يصير، غير العالم كلها تدفن بالنجف. عمي شنو السالفة؟ قولوا يا الله. اقول لك حجي شنو المشكلة؟ عم ابوي الله يرحمه متزوج اثنين نسوان، هذول ولد مرته الصغيرة. زين وانت؟ اني ابن مرته الكبيرة. اي وشنو المشكلة الصايره هسه؟ يقولون ابونا موصينا يندفن بالديوانيه، اقول لهم ما يصير، غير يندفن بالنجف، حاله حال العالم. شنو هي غير وصيته قبل لا يموت قال يدفنوني بالديوانيه؟ ولك ابو خضير كانها راح تطير نص الكروه. ليش؟ مو كروه الديوانيه 50 وكروه النجف 100 واثنينهن نفس المسافة، يعني اذا قنعوا ياخذون الديوانيه طارت نص الكروه. انا قلت ندفنه بالنجف يعني ندفنه بالنجف. لا ندفنه بالديوانيه مو بكيفك، هي وصيته. هسه احنا عليه من هاي الهوسه، خلينا نسال هذا الزلمة الخير هو يفرض بيه، شنو يقول؟ نمشي بيه. من الخيراني؟ اي عم انت اللي يموت وين يدفنوه؟ اكيد بالنجف. بس هي غير وصيته اندفنا بالديوانيه. دخل يولي وصيته شني؟ هي غير العالم تندفن بالنجف؟